دي محطة تيرميني زي ما قلنا، اللي هي تنطلق منها لجميع دول أوروبا. انت جاي بطاشيرة، جاي بسمبك، بأي حاجة بتجي هنا تركب تمشي لجميع أوروبا. أهم حاجة وأكرر عليها، تجي معتمد على نفسك، تجي بقروشك، ما تعتمد على صاحب ولا على صديق ولا على أخوك. ده ما يدك منه، صاحبك ما يدك منه. تعال، أي كلام تاني لا، لأنه أنا جيت لقيت هنا سودانيين قاعدين بيجاي والله متجهجهين ومنتظرين واحد يساعدهم، يديهم حاجة على اساس انهم يمشوا لقدام، وقال لهم بجيكم. طبعا انا كان معاهم في ليبيا وبجي بجي وما بجي والكلام ده، فما جا. والغريب انهم بيقفلوا منك تلفوناتهم هنا. لاحظ الحتة دي، الواحد يعني حتى لو صاحبك بيقفل التلفون او ما رد عليك، ده حسب كلامهم هم. فانا ما عارف طبعا الناس كلها كيف نظامها، لكن هم خذلوهم، يعني اتخذلوا فيهم، فاصبحوا هو قاعدين. يعني حتى نحن يعني والله واحد قال لي احنا يومين ما اكلنا، يومين قال لي احنا قاعدين هنا ما اكلنا، وبيبيتوا في حتة هنا ورا البتاع ده هنا في الشارع ساي. فنحن غايته الحمد لله مشينا عملنا الواجب، اكلنا سوا وبتاع هنا، وقعدت معاهم هنا فترة ومشيت. لكن يعني سبب وجودهم انه كانوا معاهم ناس هناك وبنجيكم وتعالوا بس تصلوا بتاع هناك، فجو جو هنا وقعدوا بيجا في الحتة دي وما هناك ما في حد جاهم ولا حاجة يعني. فالخذلان بتلقى قدامك، جاي بطاشيره، جاي مسمبكه، جاي باي حاجة وصلت هنا. طبعا هي اوروبا المنفذ، ايطاليا المنفذ. بتجي هنا محطة تيرميني روما اللي هي هذه محطة القطارات، هذه اكبر محطة هنا في اوروبا. دي بتركب منها بتمشي وجهتك، انت ماشي وين بتمشي من هنا، تركب من هنا. فتجي اهم حاجه، اكرر اكرر ثم اكرر، تجي شايل معاك قروشك في يدك، تدخل النت تعرف انك بتتخارج بكم، ماشي فرنسا، ماشي غيره، ماشي وين ما ماشي، شوف التذكرة بكم، 100 يورو، 200، 300، 400. تجي شايل قروشك دي في يدك خاتيها وحق اكلك وشرابك. اهم شيء الناس هنا بتسوق من الناس، ده كلام الناس. الناس هنا صعبة شوية، هو يعني ما الحياة هنا كده، يعني الحياة ضاغطة والحياة غير كده. حتى لو ما ضاغطة فطبعا الناس هنا ماشية طوالي متحركة وما في زول بدي زول وش كده يعني. حتى الناس بتتغير يعني، حتى نحن إذا قلنا إننا شعبي سوداني كويس وهنا ما برضه الناس بتتغير. فده كلام الجماعة ديل، إنه والله نحن الناس لقيناهم متغيرة والناس اتغيروا علينا وكانوا معانا اخوان وانقلبوا علينا. فالمهم هو مش انقلبوا، المهم زاغوا يعني منهم كده. ده يا جماعة ممكن عندهم عذر، ممكن تليفون وندق لكم. انا عندي هنا هذا الشريحة مجانا الاتصال. شلت التليفون قال لي اتصل، طلعوا الرقم والبتاع هنا، رقمين ادوني ليه، واحد في جرس ما برد، قال لي بس كده، والثاني دقيت عليه ما داك قافله منهم، قال لي كان مفتوح يوميا بنتواصل معاه من هناك، سجل عنده واتساب، عنده رسل رسل رسل، الواتساب وصل لواحد فيهم، والثاني مشت لكن ما بعرفه ما استلم او عامل شنو ما عارف. المهم فالخذلان قروشك في يدك، اكرر ثم اكرر. جيت هنا ما كل الناس، يمكن في ناس كويسين ايوه، لكن غيره الزول الجاي ساي ما هنا صاحبه ما صاحبه كلام زي ده، وما مالي يدك من صاحبك ده. اكرر، جيب قروشك في يدك وتعال، ما تجي ساي. الناس شفتهم بعيني انا اتخذلوا. فغاية ربنا يسهل الحال، وضعناكم الله، والسلام عليكم.